step. 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9. أين محمد عمر؟ لعله غائب اليوم بمثل الأمس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين محمد عمر؟ يا ترى؟ عفوا ما لمحته، ربما هو غائب اليوم مثل الأمس. شكرا. عفوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا للعجب، أين كنت يا عمر؟ أنت لا تحب الكاراتيه؟ لقد انزعجت من الكاراتيه لماذا؟ لأنني أجتهد كثيرا في الكاراتيه، ومع ذلك ما انتخبني المدرب للمسابقة لعبة الكاراتيه وقال لي أنت لا تستطيع المشاركة في المسابقة. لا تغضب لا تغضب، هون عليك يا أخي ولا تقلق، فأنا أيضا أخرجت من فهرس المشاركين في المسابقة. فلماذا ما زلت تلعب؟ يا أخي، الذي يحاول ويجتهد بالمثابرة والمواظبة يفوز يوما بالإجازات العظيمة، فعلينا أن نحاول دائما ونلعب الكاراتيه بالمواظبة، ويوما ما سيذهب المدرب إلى المسابقة إن شاء الله. إن شاء الله.